لطوى لتقع نستنيك تكتب لي بين الكلام المدفون في عينيك وكل تركينا من زناقيك في كل تفصيله فيك ومن غير ملام عليك نستنى منك برشا كلام وبرشا احلام نستنيك تكتب لي اكتب لي اكتب لي زعما هالكلمة أنا لحن تحب تلحن زعما فيها الحلمة ياسم أحلاها هالكلمة قد ما تقرب تبقى بعيدة على الظلمة غمضت عيني سمعتها تناديني تقول لي احلم يعني عيش وتعلم تقول لي احلم يعني اسكت من غير ما تتكلم حليت عيني حبيت نرجع للدنيا يا اخي عادت عدت لي اكل كلمة اكتب لي زعما شنو نكتب لك شرايك تكتبني يا سيدي احسبني صفحة بيضة مشتاقة لأحبارك يا سيدي تصورني أفارك وصرحني بأسرارك كنتي تروح علقني نجم على باب دارك وتذكر راني فنك منيش عارك ايش رايك خليك تفكر من غير ما تبرر من بعد قرر ما طوى طوى نحبك تكتب لي اكتب لي على ورق اكتب لي حروفك اللي تجهر كل برق تعبي لي صدري نوار ونجوم وألق كيوف الأحبار بالله لا تنهار راهو حروفك في عيني في نار نعملهم شعار نخبيهم في صدري بين ضلوعي ونعاود نخرجهم أشعار هيكم اللي قالوا لك راهم عار بالله بالله لا تنهار نطق كتابي تنهار وين ماشي ومخلي الدار شكون بيا بعد اللي صار زعما الهروب أفار ولا على خاطر واحد غدار تختار الهربة طلعت بهبار كتابي مكتوب فيه ضحكاتي كتابي مكتوب فيه بسماتي علاش مش نمشي ونخليه كتابي مكتوب فيه أحلى ذكرياتي علاش في لحظة نسلم فيه ترى زيد اكتب لي اكتب لي اكتب لي حلمة سكنني السماء والماء وقطرات النداء اكتب لي عنبة نغرسها في بلادي نتذكر بيها جدادي اكتبني عود نتقسم بين اوتار ونهرب نهد على ونرجع نتمتع السحاب والسماء والماء وقطرات النداء اكتب لي كي نبدا زاهية ولا في هرلاهية اكتب لي كي نبدا حنينة ما نعرفش روحي ميتة ولا فتفينة اكتب لي كي الخوف يبدا ياكل فيا والنوم يطيش عليا واسمي بين حروفي ضيع ما نلقاوش اكتب لي اسمي الضايع انقشهولي بالكوفي اكتبهولي على كفي قولي راهو يكفي ويوفي قولي راهو اسمك تاريخ وامك سميتك خليتك خريطة فيها الناس الضيع وحروفك نجم نسرقهم نلبسهم ونعاود نتخلق فيهم من نول وجديد ونعاود نعلمك الحروف كيفاش يتنطقوا كيفاش الالف امنيه من اماني الانبياء والنبلاء والفقراء كيفاش الباء بسمه والتاء تبسيمه والثاء ثريا تغرق النجوم والحاء الحاء تطلعش الحلمه قلتلك شي عادت عيطتلي ياك الكلمه قلت لي وين مشيت يجي تمتع اي شبيه تشجع وخلي كل واحد يضحك على فنك يبلع وبخزة تخليه يقلع غمضت عيني سمعتها تناديلي قلت لي عيش عيش بضحكتك يا فنان عيش يلي ديما تتغبن وديما غضبان وفي بالك ما يتفنن كان اللي يغني ولا اللي يشطح ولا اللي ينقش على البيبان اي ضحكتك هي فنك المزيان يا اخي ما في بالكش ما يضحك كان الفنان اكتب لي اكتب لي